قررت ان انا النهارده هعمل رز بالفراخ على الطريقه المصريه، فيلا بينا. وبالله عليك ما تنساش ان انت تعمل شير ولايك وكومنت وكل حاجه جميله، عشان صدقني في الفيديوهات اللي زي دي بتلاقي فيه عارف ان في عظمه طالعه كده، فلا تنسى تعمل كل ده يا صديقي، ويلا بينا. اول حاجه يا صديقي وهي انك تغسل الرز ما تنقعوش، وتاخد بالك من الحاجات دي كويس. بعد كده طبعا كلنا عارفين ان الفراخ هنا في روسيا مش نظيفه، فلازم تنقعها كويس، لان هنا الفراخ في روسيا بتكون زفره، فانت لازم تنقعها زي ما انا عملت كده في خل وملح وليمون. وبعد كده الفراخ هنغسله، الرز هنغسله مش هننقعه، تاخد بالك من الحاجات دي عشان هتفرق معاك. بعد كده هنقطع الفراخ، وبعد كده بعد ما نضفنا الفراخ هنا بقى التتبيله الخاصه، وهي الكاري والكمون والفلفل الاسود. وتاخد بالك من الحاجات دي، انا بديك حاجات الشيف الشربيني مش هيعرف يقولها لك، لو الشيف الشربيني اتفرج بقول لك اهرب. تمام. بعد كده سخنت حله على نار عاليه، حطيت زيت، حطيت الفراخ وبقلبها. وبعد كده طبعا اهم حاجه ننزل بالرز. وهنا بقى التريكان ان انت تقعد تقلب الاتنين مع بعضيهم لحد ما الرز ياخد نفس اللون بتاعه الفراخ، ونغطي ونيجي هنا على النتيجه. مش عارف اقول لكم ايه، بس كانت دايما زمان ماما بتقول لي يا بخت اللي هتتجوزك، واخده راجل متكامل والله. ندوق بقى عوامل ايدي. بسم الله. الله عليا اقسم بالله، باب شيف كوسنا والله العظيم. لو وصلت لحد هنا فانت ما تنساش تعمل شير ولايك وكومنت للفيديو، وتابعني الفتره الجايه عشان تعرف اكتر عن روسيا، عن السفر، عن الدراسه.